السلام عليكم خوتي، صباح الخير عليكم. معكم مراد suspension قصر شلاله ولاية تيارت. خاوتنا كاين واحد المعلومة خفيفة ظريفة قلت نفيد بها خاوتنا. اليوم عندنا البوكسر هذا الله يبارك ما شاء الله، l'essentiel صرالو choc، ضربت له الطوموبيل. l'essentiel عاود صوالح بزاف، ولقينا au même temps لقينا la barre stabilisatrice هذه لقيناها فيها الديال choc ثاني كما راكم تشوفوا فيها. la barre stabilisatrice هذه، la barre stabilisatrice هذه هي. قلت والله غير نفيد بها خوتنا، نعرفكم ب la barre stabilisatrice هذه وش هي الدور تاعها. كاين بزاف الناس راهم يخلوا لي في les commentaires ويبعثوا لي في الميسنجر، راني par exemple صرالو ال choc تاع واجد له la barre هذه وما لقاهاش، قال لي est-ce que نقدر نمشي بها ولا ما نمشيش بها. خاوتنا هي ماذا بكم كي تعود كاينه خير، واذا ما كانش ثاني ما فيهاش خطر هكذا. خاوتنا هي اذا كاينه خير، اذا ما كايناش ما فيهاش خطر. en cas تسمى ما لقيتهاش في période تقدر تمشي بها عادي، ما فيهاش مشكل. الدور تاعها خاوتنا واش هي la barre stabilisatrice هذه واش هي؟ شوف تجي منا شوف تركب كاينه بيالها، استنى نبداو منا خير. ايوا هنا راهي تركب في ال triangle côté droite، ومن هي تركب في ال côté gauche هكذا. واش تخدم la barre stabilisatrice؟ الخدمة تاعها واش هي؟ la suspension côté droite هنايا la suspension، واش هي la suspension؟ l'amortisseur triangle هكذا، l'amortisseur وال triangle وال bielle suspension مع ال côté gauche triangle amortisseur bielle suspension هكذا، تولي sens ال suspension تاعها يخدموا مع بعض. هذه هي الخدمة تاعها تاع la barre stabilisatrice، شغل تستابيليزي la suspension côté droite مع la suspension côté gauche هكذا، تولي هذه هي تستابيليزيهم. كيفاش؟ واش معناها تستابيليزيهم؟ شغل يولوا يخدموا مع بعض. la suspension côté droite كي تولي تفونكسيوني تخدم تطلع وتهبط، تخدم مع ما تخدمش جهة على جهة، شغل تخدم la gauche مع la droite يخدموا مع بعض، يطلعوا شغل نقولوا ال dos d'âne ولا الحفاري ولا في la balance طريق هكذا طالعه وهابطه تطلع وتهبط الطوموبيل، تسمى تخدم la suspension côté droite مع ال côté gauche يخدموا مع بعض، شغل يطلعوا مع بعض هكذا، ال fonctionnement يفونكسيوني مع بعض تطلع وتهبط. هذه هي الخدمة تاعها تاع la barre stabilisatrice. هاكم ان شاء الله تكونوا فهمتوني. الخدمة تاع la barre stabilisatrice هي suspension côté droite مع suspension côté gauche يخدموا مع بعض، ال fonctionnement تطلع وتهبط la suspension تاعها. هذه هي خاوتنا. بالنسبة les bielles suspension هذا رايحين باينة باللي يديروا لكم تقربيع، و les silentblocs تاع la barre كيما راكم تشوفوا فيهم هذو يديروا محاين كبار، هذو كي يروحوا يديروا التزريات يديروا الطرطيق يديروا امور بزاف خاوتنا. l'essentiel هذه راه عاودناها للسيد كي داير ال choc هنايا في ال côté هذا عواجت هنايا راه داير ال choc، رانا ركبنا له وحده ان شاء الله. وهذه هي خاوتنا المعلومة، وان شاء الله كنا فدناكم وتهلاونا في رواحكم، وانتم ما عليكم غا دعوه الخير وبارك الله فيكم. والله غير ما شاء الله كي نشوف ديما نشوف les commentaires نشوف دعاوي الخير، هذوك هي اللي تحفزني باش نزيد ندير لكم في فيديوهات. وانا الهدف تاعي من les vidéos اللي راني نديرهم خاوتنا والله ما هي شهره، ما هي ما حتى حاجة، من غير نخلي الاجر ورايا، نولي الناس تدعي لي كيما هكذا و ça fait plaisir كي نشوف les commentaires ايجابيين، الناس تدعي لي دعوه الخير. والله غير ما شاء الله قلت لكم تزيد تحفزني باش نزيد ندير لكم les vidéos خاوتنا. وهذه هي، تهلاونا في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.